اهلا وسهلا بكم في reels جديد من هالا فاشن. شوفوا معايا هاد القندوره اللي جبتها لكم اليوم، ما شاء الله تبارك الرحمن، تحفة فنية تجمع بين الاناقة العصرية واللمسه التقليدية. الروبه هذه جاية بقماش خفيف ومريح، اللون تاعها بيج فاتح او خوخي رقيق، ومطبعه بورود كبار وورق شجر بالوان تفتح النفس، الاحمر، الوردي، الاخضر والرمادي. النقشه تاعها بزاف شابه وتعطيها حيوية. الزين تاعها راه في الرقبة اللي جاية على شكل V ومحددة ب biais احمر شباب. بصح شوفوا معايا هذوك التفاصيل اللي زادوها، فخامه. كاين تطريز رقيق بالخيط الابيض على الجوانب، وتحديد بال biais الاحمر اللي راه داير في الرقبة والفتحة الامامية، وحتى في اطراف les manches الكمام. اما les manches جايين قصار ومريحين ومزينين بنفس ال biais الاحمر اللي داير في الرقبه، وهذا يعطي تناسق رائع للموديل. وكاين لمسه شابه بزاف في الصدر، فتحه صغيرة مزينة بقطعه معدنية ذهبية زادتها رونق وشياكه. هذا الموديل راقي ومميز، يصلح بزاف للخرجات العائلية، للمناسبات الصغار، وحتى للعيد باش تكوني متألقة ومختلفة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد وحصري من موديلات القنادر العصرية والتقليدية وطرق التفصيل والخياطة اللي تخليك خياطة محترفة.